ازيكم يا جماعه؟ النهارده اقول لكم ازاي نعمل حلقان زي دي. بس الاول ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس. يلا بينا نبتدي. الخيط ده ملقيتوش في مصر، انا جبته من موقع صيني، بس انا ممكن احط لكم لينكس لخيوط شبهه برضو، ولو حد لقاه في مصر يكتب في الكومنتس. هجيب 6 خيوط من الخيط القط، وكل خيط منهم 20 أو 25 سنتي، بس الخيط رقم 6 هيبقى أطول شوية. ده في الحلق الواحد، يعني ال6 خيوط دول في الحلق الواحد. الرابطة دي أنا عاملاها بالتفصيل في فيديو تاني، لو عايزين تشوفوها هحطها في الديسكريبشن بوكس. احنا بنقوم حاطين الخيط كده من قدام، وبعد كده هو ننزل الخيط من تحت الحلقة اللي احنا عاملينها ونطلعها من فوق كده. بنكون عملنا نفضل نعملها في ال6 خيوط كلهم. هنا ناخد بالنا ان الخيط الاخير اطول شوية، اللي هو الخيط رقم 6. هنيجي دلوقتي نعمل الشكل بتاع الحلق نفسه، فبنعمله بربطة اسمها دبل هاف هيتش. والربطة دي بتتعمل بنعدي الخيط اللي على اليمين على كل الخيوط، فبنجيب الخيط اللي على الشمال اللي هو الخيط التاني ونلفه من تحت بحيث ان الخيط اللي على اليمين يبقى فوق الخيط، ونعمل رقم 4 مرتين.
وبنفس الخيط ده هنعمل الحكاية دي مع نفس كل الخيوط، والربطة الواحدة بتتكون من مرتين. يعني الخيط اللي على اليمين ده هنخليه هو دايما فوق كل الخيوط، ونعمل 4 و4 4 وننزل بالخيط ونطلعه فوق كده، وهكذا لحد ما نوصل لآخر خيط. هو الموضوع صعب يتشرح، بس أظن الفيديو موضح الطريقة بالظبط. واحنا نربط جامد عشان ما تفكش ويبقى شكلها حلو. دلوقتي انا وصلت لاخر ربطة، هاجي اعمل كده نفس الحكاية بالظبط مع الحلق التاني.
هجيب دلوقتي مشط او فرشة او اي حاجة ليها سنون يعني، واحاول امشط الخيط عشان يبان كتير ويبقى شكله حلو. هعمل كده في الخيطين. هاجي دلوقتي اقص الخيط يا اما شكل دائري يا اما مثلثي. انا كنت عامله الحلق الاولاني قبل كده، فبجيب الحلق التاني واحطه عشان اعمله نفس الشكل، عشان يبقى القصه شبه بعض، وهفضل اظبط فيه لحد ما يبقى الشكل اللي انا عايزاه. هجيب مقص واقص الاطراف خالص للحلقين. هاجي دلوقتي واجيب صمغ واحطه على الاطراف عشان بس اثبتها وما تتفكش. هعمل كده مع الحلقين.